الريموت الاصلي ليه ترميه؟ هات مفك وهات شويه تنر او برفان او اي حاجه عندك في البيت، فرشه، ما عندكش هات منديل ورق، وتعالى اقول لك تعمل ايه. هجيب له مفك زي كده بالظبط عشان الريموت ده الاصلي حرام ان نرميه والكلام ده كله. وهاجي هنا بالراحه اهو، عايز اوريكم بس بالراحه كده معايا عشان تبقوا شايفينها اهو يا جماعه، يا رب يكون واضح معاكم اهو. عشان خاطر مرميش الريموت ويكون عند الاصل، او لو بتعبت خالص بضفرك كده وهتدوس عليه جامد من النواحي كده لحد ما تروح مطلعه. طيب انا فكيت الوش الاول، فكده طلعت الجلده دي المسؤوله عن التقليب. هنا بقى المهم بقى، هنا بقى الاقي هنا كده الاقي ترابه ولا اوساخ ولاقي حاجات دي الوسخ والحاجات دي كتيره جدا بتبقى موجوده. طيب انا دلوقتي الحمد لله ان انا عندي هنا العاده سليمه ما فيهاش مشكله، او امسكها كده وادوس عليها شمال ويمين كده فوق لتحت والاقي الحتت دي الاثنين دول مش طالعين من مكانهم مفيش مشكله، او مكان الحجاره مش طالعين من مكانهم مفيش مشكله. انا عندي كده البورده سليمه، بس الريموت بيقلب مره ما رضاش يقلب التانيه غير بالعافيه جامد، او في زراير تشغله وزراير لا. كل اللي انا هعمله زي ما قلت لك افكه كده وشويه تنر ما عندي او بنزين او برفان لو مفيش هديها بصوا كده تكه خفيفه اهي كل القصه. وهعمل ايه دلوقتي؟ هاجي بالفرشه بتاعت الاسنان ما اخش محتاجه وامسح كده اهو اهو يا جماعه اهو، هنضفها نظافه تامه. بصوا البورده بتعمل ايه دلوقتي، شايفين البورده دلوقتي بتلمع معايا زي الجلده بالظبط. وكذلك لقيت حاجه في الجلد زي كده برضو همسحها زي كده مش هخلي فيها اي حاجه اهو اهو. اجيب برضو حته منديل وانزل عليها كلها عشان بيبقى فيها برضو طينه وحاجات من كده هتبقى معايا زي الجديده بالظبط. انا كده خلاص اسيبه دقيقه، البنزين والتونر اللي عليه او البرفانه او اي حاجه هتلاقيه نشف بقى زي الفل. هاجي تاني اروح حاطط الجلده بتاعتي اهو، احط الوش التاني بالراحه خالص اهو عشان ما يكسرش مني، وهركبه زي ما انا شلته بالراحه خالص اهو. ادي كل القصه، ورجع الريموت بتاعي شغال زي الفل 100 100 مفيش اي مشكله، وبالذات الاصلي عشان الاصلي طبعا بيبقى يعني ممتاز جدا. طب انا دلوقتي عملت كده يا عم طه وما اشتغلش، يبقى كده للاسف الشديد الريموت خلاص مش هيشتغل تاني هترميه للاسف. لكن بقول لك لو الريموت بتاعك بيعلق زي كده بيشتغل مره ما اشتغلش مره، في زراير تشتغل وزراير لا، اعمل القصه دي وادعي لي وصلنا عنها.